غادي نصاوب دابا الساندويتش ان شاء الله. وجدت كلشي. شوفوا عشقت التبصيل هذا ديال البروست. شكون اللي باقي عندها؟ عطيني ماما هذا، عطيني واحد صغير. حكيت هنا شوية ديال خيزو، هنا عندي الطون، واللي درت الزيتون هذا خضر مقطع. حكيت هنا شوية ديال الكاشير حار. هنا عندي les pâtes والبطاطا والروز سلقتهم، عندي مطيشه قطعتها، عندي تما الخس، وهنا عندي شوية ديال la sauce مايونيز مع الكيتشوب وشوية ديال المطارد. خلطت كلشي هنايا صافي، وغندير اختي دابا الساندويتشات ديالي وهانتوما معايا. البنات تغدينا سالينا، جا واحد الساندويتشات ما نقولش ليكم بنانين ولذاذين الصراحة. حاجة الدار واخا ديال الزنقة كتجي زوينة، ولكن اختي هادو عامرين وعارفه راسك شنو دايرة فيهم وداك الشيء. سمحوا لي الصداع. صافي بقى هنايا واحد الساندويتش هنايا قاديته خليته هنايا. هذا خليته اختي لزماني حيت ما حضرش معنا الغدا، صافي خليته ليه تما. وهاد تغديت غير انا وريحانه. ريحانة déjà يعني راها في المدرسة، راها واكله. درت ليها اليوم واحد البرجر، صوبت ليها فيه الخس، ودرت ليها واحد الاومليطه، درت ليها معاها شوية ديال الكفيته ودرتهم ليها. صافي هادشي اللي، وشوية ديال هاد les sauces دهنت لها غير بشوية، غير باش يدفق ليها داك الخبيز شوية. ودرت ليها الخس واومليطو مع كفيته، خلطتهم ليها باش تجي هكا خبيزه جات زوينة. صافي وعطيتها واحد البنينه. المهم ما شاركتش معكم صراحة شنو درت ليها. صافي هادشي اللي عطيتها في الغدا. والفطور درت لها واحد الطريف ديال الكيكه وعطيتها داناب. وهنا ان شاء الله وغدا تدي معاها، كاين عندي مركز الحامض نخلطو ليها نعطيها باش تدوز. والفطور يحن فيه الله، هذاك تما الزماني. المهم كلينا الحمد لله وشكر الله. هي قلت لكم راها déjà يعني راها مغديه، وستنيت محتاجه الجوع واحد شوية، عاد كليت انا وياها. ما فطرتش حتى انا بكري، فطرت تقريبا ديك 10 تقريبا عاد فطرت. تديتها وجيت وجمعت وصبنت عاد فطرت، ماشي صبنت جمعت ودرت صبين زعما، درت الماكينة ديال الصابون كدور. عاد اختي جيت وجدت فطوري. هنايا مطيشه سلقتها. شوفوا البنات غزاله والله الا لصقت غزاله. غنطحنها دابا ان شاء الله. صافي راها بردات، غادي نطحنها ونصفيها صافي ونفرقها ديك الساعة على بلاستيكات هكا. سمحوا لي ولكن الصداع الضريبة ديال السكن على الشارع هي هادي. صافي غنجمع دابا اختي الكوزينة ان شاء الله، نجمع الدنيا ونطحنها لي، نخليها تسقطر تصفى، وعاد نغسل المعدة ديال الغدا. نقصت حيدت شي حاجة وباقا ليا شي حاجة نوريكم. شوف اختي هادو راهم مغسولين غادي نحيدهم، وهادوك هذاك البانيو الخضر نسيتهم، مع كنت حاطاهم هنايا حتى ساليت ولا نتفكرهم. صافي ودابا جمعت داكشي كامل، نطويت هنايا لتحت، هذا خملت واحد شوية صافي. شوفوا خيزو صافي حيدت، لقيت شي وراق وداكشي ما عرفتش، جبت واحد البواطه لقيت فيها واحد الوراق ما عرفتش انا خاشيهم فيهم تما. صافي حيدتهم غنغسل المعينات. غيبان لكم تما هذاك السطل، واحد الصابون ديال التصبين، صابون ديال التصبين الصابون ديال الحجرة، هو صابون ديال الحجرة ولكن ديال التصبين. كيتباع هكا كيكون طريفات وانت كتزيدي عليه المطيب وكيولي هكا liquide. عطاتو لي صراحة انا غير ماما هي اللي عطاتني منه، عرفتو. انا راه درت ليه غير عمرت المقراش خويتو عليه، عطاتني وبارك. انا قلت زعما راه ديك الكمية راه صافي. ملي خلطتو داب ليا، داب شوية. ملي برد قلت خليه يبرد ونديرو في واحد القريعه فيها شي 2 لتر ولا هذا، قلت نخليه نصبن به. ملي برد هو يقصح، عاود زدت مقراش واحد اخر، عاود كيكون في الاول سائل غير كيبرد كيقصح. والله القسم 4 المقارش دابا اللي درت وها نتوما ومازال. المهم دابا غنتسناه حتى يبرد. دابا اللي باقي شي سخون غنتسناه. دابا راه تقال، قبيلة كان خفيف، دابا راه بدا ها نتوما شفتوا، هانتوما بدا كيتقال دابا صافي. ها ما غاديش شفتوا راه نتوما غيبان لكم بدا كيتقال صافي. قلت نشوف دابا ملي برد حيت باقي سخون، ملي غادي يبرد غادي نشوف. هذه كنديرها غير هنا باش مرة نحركو صافي. وغنشوف الا تقال غنزيدو الماء طيب، الا ما بقى هو هذاك راه غنديرو ديك الساعة في قريعات. صراحة خاصني شي بيدو كبير، شي بيدو ديال 5 لتر ونجمع فيها كلشي. من الاحسن انا كنت درت ديك الساعة غير شوية، غير واحد جوج معالق. ماما قالت لي ما تكثريش. انا قلت صافي راه غنخلط ديك الكمية كاملة وغنعمر بها قرعه كبيرة. الساعة يا اختي ما شاء الله عطا، الله الا عطا. صافي غادي درتو وثقت في التالي، ملي درتو في داك البانيو صغيور، هو داك البانيو الخضر نيت اللي درت، ملي بان لي ما غاديش يقدي ولا نجيب السطل، قلت الا احتاجيت ونبقى نزيد فيه الماء. وراه دابا راه علينا النص، والله الا علينا النص السطل. إيه صبنت الصباح، صبنتها وراه نشفات، والله الا نشفات. نشرتها غير انا الصراحة في الشرجم عندي، ما نشرتها اصلا الصبين، ما طلعتوش للسطح، درتو غير في البالكون. صافي مرة مرة كنشوف نشفات كنحيدها، صبنتها حيدتها. صافي اختي نجمع الدنيا وهانتوما معايا. ساليت طحنت مطيشه، فرقتها هنايا، درتها في هاد les barquettes هادو باش شنو كنديرهم في الفريغو، ملي كتجمد كنحيدهم وكنجمعهم في بلاستيكات، كتجيني وحده فوق وحده، ما كيشدوش ليا l'espace، حسن من دوك تبقاي ديري في الميكات، كتشد الصراحة البلاصة بزاف. صافي قسمتهم بحال هكا، وديك الساعة انا هذه كتجي ساهله، حتى الا بغيتي ديري غير نصها اولا هذا غير كتهرس، كنضربها غير مع الرخامه اولا بديك ديال الربيع كنضربها انا مع الرخامه كتهرس ليا. صافي يعني كديري القياس. هادو دابا كاملين ان شاء الله باذن الله درتهم على حساب الحريره، ان شاء الله باذن الله الا بقينا في الحياة يا ربي. إيه درتهم على حساب الحريره، ومن بعد ان شاء الله لقيت عاوتاني شوية مطيشه نجيب شوية، نقدر نزيد هكا شي جوج ديال les barquettes نزيدهم، حتى ما كنديروش الصراحة الحريره بزاف، ولكن ما عرفناش الوقت شنو كتجيب. يعني انا بالنسبة ليا هادو في رمضان راهم كافييني كافييني، هادو في رمضان يدوزوا ليا رمضان كامل. اولا ما كان انا كندير les soupes، كندير بزاف كنديرهم، راكم اللي المشاهدين القدام راهم عارفين رمضان انا كندير فيه الصوبه بزاف ديال الخضره، كندير هكا كل هكا النوع بالبطاطا والقرعه، كندير بالقرعة الحمراء، المهم كندير ديال الحوت، كنوع بزاف. يعني الحريره ما كتكونش عندي بزاف، انا درتها غنديرها الا طولت في رمضان واحد 5 المرات في رمضان، كنشربوا فيها يومين حتى ل3 ايام. يعني انا هادو شحال والله الا 5 هما هادوك نيشان، غنزيد واحد جوج ان شاء الله نزيدهم، نخلي مكة ما تعرف شي عراضه ولا نكون غادا مثلا فاطره عند ماما ولا عند حماتي عكوزتي ولا شي حاجة، خرجت هاد حماتي اختي عكوزتي نكون غادا نفطر عندهم ولا شي حاجة، كتبغي ديري quantité كبيرة. اما هذه بالنسبة لينا غير انا وبنتي وزماني في الدار، هذه كافيه وحده مع شوية شوية شوية، ربيع كرافس وهذا، المهم هادو كافيين ان شاء الله. بقى لي ان شاء الله نصاوب شوية ديال les sauces ديال البيتزا، صافي la sauce البيتزا نصاوبها ما غنحتاجش بزاف، يعني هاد الكمية بالنسبة ليا كافيه. نزيد غير شي 2 كيلو هكاك ديال المطيشه اخرى، الا لقيت حتى 3 كيلو لقيتها رخيصة غنجيب فيها حتى 3 كيلو حتى 4 كيلو، ماشي مشكل، ما غطيحش ليا في الندامة، نطحنها ندير في الفريغو، عندي الفريغو صغير يعني داكشي باش ما كنكثرش. صافي هادو هما اول تحضيرات ان شاء الله. نطحن ان شاء الله شوية د الربيع وشوية د الكرافس، ما نكثرش، شوية شوية، وغير اللي غيدوز ليا ديك 2 سيمانات الاولين، ومن بعد عاوتاني ديك الساعة ونعاود ناخذ ان شاء الله. صافي هادشي اللي كاين. وبالنسبة لهذا مالفه كنعجن شوية ديال les mini pizzas، mini quiches، وهذا هاد العام ما غنديروش، ما عنديش الفران. الا جاب الله شي رزيق ان شاء الله وخديت شي فران غنصايبهم، ما جابش الله ما غنصايبهمش. ما صراحة ديك ديال المقله ما كتجيش زوينة، غنصاوب هكا شوية ديال les mini بطبوط غير شي شوية ماشي بزاف. صافي من التحضيرات هاد العام اختي غنقضيو بداكشي اللي كاين نهار بنهار اختي، هاد العام قاصح شوية. ايوا اختي هادشي اللي كاين. صافي انا دابا جامعه الدنيا، الماعن مغسولين، غنغسل دابا غير هادو اللي شقيت فيهم دابا. صافي فاش طحنتو هذا غنرد هادشي هذا نردو الاول، هادي راها déjà باردة غنستفها دابا وصافي، ونغسل دوك الميعنات. شوف السطيل ديالي غزت فيه الماء، زدت فيه الماء وباقي اختي هو دابا ولا خفيف، غيبدا يبرد وغيتقاد. كيبان لي انا غنعمر السطل راه غيدوز ليا العام. ايوا صافي هادشي اللي كاين اختي. صافي البنات انا من بعد ما وجد ليا هاد الصابون ديالي بديت كنعمر في القراعي، عمرت تبارك الله راه خرج ليا عطاني واحد الكمية اللي كبيرة هكا كتعاوني بيه على التصبين ديالك. وصافي درت هنايا كندير داك الدواز وكنبدا نعمر هكا في القراعي. درت ما عنديش بيدو كبير، كنت باغا زعما نجمع في شي بيدو كبير ولكن ما كاينش. صافي درت هكا قريعات صغار القراعي كاملين عرفتو تبارك الله والله الا خارج ما شاء الله. ممكن صحاب ليا كون درت غير شي جوج معالقات هكا نعمر بهم قريعه والشي الاخر نخليه حتى من بعد. عمر ليا هادو بحال 4 لتر ونص. وهذه فيها ايترو، هي 5.5 ايترو، وهذه فيها ايترو لاروب، هي 6.25 ايترو. وعاد بقى لي هذا فيه تقريبا نص ايترو علين 7 ايترو البنات اللي خرج ليا. عرفتي هذا تبارك الله راه غيديني، هذا غنصبن منو نيت شي حاجة، عندي تصبين غنصبن منو نيت. غادي نشوف واش غنحتاجو كامل او لا، ما كنظنش غنحتاج منو غير شي حاجة، انا غادي نشوف على حسب، وغالبا غنحتاج غير نصو. يعني راه غيديني ما شاء الله هذا عليه العام، والله لا ماشي عليه العام، واحد 6 شهور هكاك ولا 5 شهور، غنقول لكم شحال الدليل ان شاء الله. صافي اختي، بعد ما ساليت مشيت خرجت سخرت قضيت شي حاجات خاصيني. ايوا جيت لقيتو فويا اختي المفاجاة اني دار ليا زماني، جيت لقيتهم طايب اختي الطويجين، ردو بكري باش ما نجيش انا ونقول لي علاش درتيه. صافي قلت انا واكلين ساندويتشات غندير شي حاجة هكا خفيفة للعشاء. ايوا صافي من الخير. شوفوا يا اختي المريقه اللي نقص خاطره مع جاه كثير وبدا كيفيض لي، نتوما راه غتبان لكم البوطه ترونات. صافي ونقصها، والله الا جبني الله يعطيه الصحة. صافي حتى حنا نيت هزينا ومشينا تعشينا نيت مع كوزي وشيخي. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم، بسلامه عليكم، خليت لكم الراحة.